سورة قصيرة وقدرها عظيم بفضل الله تعالى. معنا فائدة قوية وعظيمة الشأن. إذا قرأت هذه السورة عند دخول بيتك يفتح الله لك أبواب الخيرات، ويفتح لك أبواب البركات، ويفيد لك عليك الرزق لا تعرف من أين أتى بإذن الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سورة من السور القصيرة كنز من كنوز الله العظيم، وكل كتاب الله كنز عظيم، ولكل سورة ولكل آية لها خواص وأسرار لا تنتهي إن شاء الله رب العالمين. هذه السورة إن قرأتها عند دخولك لبيتك حتى يفتح الله لك أبواب الخير والبركة، ويفيد عليك الرزق لا تعرف من أين أتى، ويوسع عليك معيشتك. سورة أسرارها تفوق الخيال، وطاقتها النورانية عجيبة جدا. حروفها ففيها اسم الله الأعظم. سورة فيها اسم هو خير من 1000 اسم أنزل في الكتب السماوية أو علمه الله لأحد من خلقه. لذا يجب على القارئ أن يعظم هذه السورة المباركة، فمن قرأها مرة بورك عليه، ومن قرأها مرتين بورك عليه وعلى أهله، ومن قرأها 3 مرات بورك عليه وعلى أهله وعلى جيرانه. وبها ينور الله بصيرة عباده، وبها يعرف العبد ربه حق المعرفة، بها يدفع الفقر، وبها يستجلب الغنى، وبحرمتها عند الله يدفع المرض والبلاء العظيم. من قرأها دبر صلاة الفجر لم يتبعه في ذلك اليوم ذنب رغم أنف الشيطان عليه لعنة الله. وبفضلها وبحرمتها عند الله عز وجل يصل العبد إلى أعلى المراتب الإيمانية والصدق واليقين، ويصل إلى مرتبة كن فيكون. من قرأ هذه السورة نظر الله إليه 1000 نظرة بالآية الأولى، واستجاب له 1000 دعوة بالآية الثانية، وأعطاه 1000 مسألة بالآية الثالثة، وقضي له 1000 حاجة بالآية الرابعة. هي نور القرآن، بها خواص وتصريفات رهيبة إن شاء الله تفوق طاقتها الخيال لإبطال السحر عن المسحور، وللشفاء الدائم، ولقضاء الحوائج، ولجلب التيسير والغنى والهيبة والقبول، وللكشف وللرؤية المنامية، ولمشاهدة الملك والملكوت، والإطلاع عن أسرار العالم كله. وكل تصريف وكل خاصية لها أعداد معينة أو مرافقة بسورة أخرى إن شاء الله. هذه السورة خير ما قيل فيها هو ما قال فيها سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم: إنه من قرأها تعدل ثلث القرآن. وهي سورة قل هو الله أحد، سورة الإخلاص، وعجائبها لا عد لها ولا حصر. فمن أراد أن يوسع الله في رزقه ويفيد عليه الخير والبركة والأرزاق وعلى بيته وأهل بيته، يفتح الله له أبواب التسهيل والتيسير، ويحفظه وأبناؤه وآل بيته من كل شر، ويمده بخير واسع. فليقرأ سورة الإخلاص في كل مرة يدخل فيها المنزل بالطريقة التالية. فعند دخولك لمنزلك أو لمنزلك تقول: السلام عليكم ورحمة الله، وحتى إن لم يكن في البيت أحد، ثم تقول: اللهم صل وسلم عليك يا سيدي يا رسول الله 3 مرات، ثم تقرأ سورة الإخلاص مرة واحدة أو 3 مرات كما قيل في الأحاديث. والله العظيم هذه الطريقة فيها سر عجيب وطاقة نورانية مذهلة لفيض الخيرات ولإدرار الرزق، ولا شك في ذلك. وسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم من أمر بهذا في الحديث: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فشكى إليه الفقر وضيق المعيشة، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخلت منزلك فسلم إن كان فيه أحد، وإن لم يكن فيه أحد ثم سلم عليه، ويقرأ سورة الإخلاص مرة واحدة. وفي بعض الروايات قيل أنه 3 مرات. ففعل الرجل فأدر الله عليه بالرزق حتى أفاض على جيرانه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي حديث آخر يقول صلى الله عليه وسلم: إنه من قرأ سورة الإخلاص عند دخوله لمنزله نفت عليه الفقر. ولا شك في هذا. وهناك طاقة نورانية عجيبة
جاذبة للأرزاق والخيرات بقدرة الله وبسر هذه السورة العظيمة سورة الإخلاص. إخواني الكرام، إذا أتممتم الفيديو إلى آخره فلا تبخلوا علينا بالإعجاب وترك تعليق بالصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.